حبيباتي السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكون اموركم كلها مزيانه. اليوم جيت لكم بواحد الوصفه زوينه حلوه، تشيز كيك بالخوخ. مع ان هذا هو موسم ديال الخوخ غنديروه بالخوخ. هو النورمال كديروه باي فاكهه عندكم، بالفخاز بالليمون باللي كان. انا عندي هذا عندي الخوخ مجمداه، ها هو يا تقريبا 5 ديال الخوخات، ما هادو مقطعين ومنقين مصاوبين. عندنا كريم شونتي، هادي عندنا هاد بيمو 2 ديال لي باكي. اي بيمو كان عندكم، ماشي ضروري انه يكون هذا، يقدر يكون الصابلي هذاك هنريس، اي حاجه اي واحد. انا حيت كيعجبني هذا هو اللي درتو. 2 ديال لي باكي، 2. هذا على حساب شحال عندكم المول ديالكم، شحال واش كبير ولا صغير. دابا مع انا عندي المول شويه كبير غندير فيها 2. الا كان صغير راه يعني غتقدكم غير وحده. عندنا الفاني 2 كيسان ديال السنيده، كاس مع مرش ديال الزبده، 4 ديال بيرلي طبيعيين بالسكر، و5 الوراقي ديال الجيلاتين. دابا غادي ندوزو للطريقه كيف غادي نصاوبو هاد التشيز كيك. ناخدو اول حاجه هي بسكوي، غادي نديروه في هذيك الطحانه، غادي نطحنوه مزيان وانتما معنا. خدينا البيمو ديالنا، ها هويا غنديروه في هذه الطحانه، غادي نطحنوه مزيان. بعد ما طحناه هو خصو يكون فحال هكايا، ما يكونش رطيطب بزاف ما يبقاش قاصح بزاف. ناخذو نديرو في هاد السكيره هادي، غادي نزيدو عليه هاد الزبده ونبقاو نزيدوها بشويه بشويه حتى تجمع لينا. خاصها تجمع لينا مزيان. انا نوريكم كيفاش خاص هادشي. من بعد ما زدنا عليها الزبده خاصها، ها نتوما شوفوا ملي ندير لها انا هكا تجمع ليا، ما خاصهاش تكون مفرته بالمره، ضروري خاصها تجمع بحال هكايا صافي. وغادي ناخذو مول هكايا، نكونوا ديجا مفرشين ليه ورق الزبده، وغادي نحطوها فيه. داك البيمو غادي ندخلو فيه، هو اللي غيكون الطبقه الاولى ديال التشيز كيك. صافي كنبقاو نديرو هكايا بالمعلقه، نبسطو بالمعلقه باش ما تجيناش جهه طالعه وجهه هابطه ضروري. انا خديت هذا بيمو فيه الكراميل وفيه الشوكولا، نتوما بغيتو تاخدوه طبيعي ماشي مشكله. ها هو ضروري نبسطوه مزيان. دابا ملي درناها في المول هكا خاصها تكون بحال هكايا. كاين اللي كيبسطها بالمعلقه، وكاين اللي كيدير كاس، وكاين اللي كيدير ورق الزبده فوق منها وكيبقى هكا يضغط عليها هكا بيديه. ديري الطريقه اللي تعجبك، المهم ليسونسيال انها تكون هكايا مبسطه. ودابا غادي ندوزو للمرحله الثانيه. غناخدو هاد الخوخ، ناخدو منه شويه غير تقريبا الثلث ديالو. دابا حنا دايرين 5 ديال الخوخات، غادي ناخدو تقريبا 2 ديال الخوخات، غادي نطحنوهم ونوريكم اش غادي نديرو ليهم. ها هو الخوخ من بعد ما طحناه، ها هو طحنتو انا كامل، عاد غادي ناخذ منه. طحنتو غير الطحانه ديال مطيشه باش يبقاو لي دوك الطروفه شويه باينين، باش يبقاو باينين، باش يجي في تشيز كيك يجي زويون. ناخذ الثلث ديالو، هاي الثلث ديالو. شحال شفتو غير شويه. ها هو غنديرو على عافيه مهيله، وغناخد 2 الوراقي ديال الجيلاتين، غنديرهم جبانيه ديال الماء باش يرطبوا ليا. بما غلا ليا هذا شويه فوق البوطه باش نزيد عليه هاد الجيلاتين، وانتم غتشوفوا معايا كيفاش غادي نصاوبو. ها هو من بعد ما درتو فوق البوطه يغلى، ها هو انا زدت فيه شويه كيكه ديال الملون الاحمر، بغيتها تجيني من الداخل تكون شويه حمراء. ها هو صافي غادي نطفيو عليه البوطه، غير يغلى نطفيو عليه البوطه، غير يسخن غير شي شويه كيكه، ونزيد عليه هذوك 2 الاوراق ديال الجيلاتين، نكون انا ديجا طافيه عليه صافي. ونبقى نحرك حتى يذوب مزيان. تيذوب دوك الاوراق ديال الجيلاتين، ها هو دابا دغيا شفتي، ونخليوه يبرد.
وندوزو دابا نصاوبو كريم شونتي ونصاوبو مع المرحله الاخرى ناخذ كريم شونتي. ضروري خاصها تكون بارده مزيان مزيان مزيان، الا ما كانتش بارده راه ما غتصدقش ليكم، ما يطلعش الكريم. خاصها تكون بارده بزاف. نطلعوها بالباطور، نطلعوها حتى كتولي كتحسي بها شويه قاصحه، ما بقاتش مرخيه بزاف، خاصها تكون شاده في راسها. كريم شونتي كي كتولي بحال هكايا كنزيدو عليها معلقه كبيره ديال الفاني، معلقه صغيره عامره ديال الفاني، ودوك الحكاك ديال دانون بربعه. حنا عندنا الفاني بودغ، يقدر يكون عندكم دوك بحال الحبيبات بحال السكر، يقدر يكون عندكم داك السائل، ماشي مشكل اللي كان فاني اللي كان، ولكن السائل هو الاحسن. ملي درنا دانون نزيدو كاس ديال السنيده ونطربو عاوتاني. مي هاد المره ملي نطربو غير بشويه، غير بشويه. طربنا دانون وهذا والسكر والفاني، غادي نبداو نزيدو هاد اللي صاوبنا كبيره، داك الخوخ اللي درنا معاه ورقه الجيلاتين، غنبقاو نزيدو بشويه بشويه ونطربو حتى كنكملو كامل. اللي ما عندوش الضرب يقدر يدير يداوي. انا غير ماشي بالطراب اليدوي، غير بمعلقه ويحرك بشويه بشويه، ما خصهاش باش ما تهبطش لينا داك خلطناها. وشتي كي كيولي ناخذوا داك المول اللي درنا فيه بسكوي ديالنا وغادي نخويو فيه، نخويو غير نحاولوا عليه غير بشويه باش ما يهبطش لينا. صدقوني كيجي المذاق ديالو فن فن فن، غير انه مصوب في الدار يعني راه زوين. انا بعدا اختي كتصوب وانا كنلمق. هكا كنبقاو نحطو بشويه بشويه هكا ونقادو. من بعد ما درناها في المول ها هي كي كتولي بحال هكايا. دابا هادي ندخلوها للثلاجه بين ما صوبنا الطبقه الثالثه. الطبقه الثالثه عندنا فيها الناقط وكسرونه، وهذاك النص اللي بقى لينا ماشي النص، اكثر من النص اللي بقى لينا من الخوخ نديروه في كسرونه بحال هكايا. غنزيدو عليه كاس ديال السنيده وغنديروه فوق العافيه. غنتوما تشوفوا كي غادي يولي. ها هو كنخليوه هكا يغلي حتى كنحسوا بديك السنيده ما بقاتش باينه حتى كتذوب. شفتوا انا كي خليتو طريفات هكا باش يجيو باينين. كنخليوه على البوطه، كناخذوا هذوك 3 ديال الوراقين ديال الجيلاتين وكنديروهم في الماء. ها هما كنخليوهم حتى كيرطابوا. ملي كيرطابوا كنزيدوهم على هذا الخليط. من بعد ما عقدت لينا ها هي كيف ما بغينا طفينا عليها، وغادي نديرو هذاك الجيلاتين، هذوك 3 الوراق ديال الجيلاتين ديالنا كنشفوهم مزيان، كنصبروهم مزيان من الماء، كنديروهم صافي وكنبقاو نحركو حتى كتذوب لينا مزيان. كنخليوها حتى كتبرد، حتى كتبرد مزيان، عاد كنخويوها فوق ديك التشيز كيك. وانتما غتشوفوا كي غادي نديروها حتى تبرد مزيان. هادي خصها تبرد مزيان. ها هويا غنكبوه فوق منه. نسرحوه فوق منه كامل. ها هويا بحال هكا، وكندخلو للثلاجه. تقريبا خصها تبقى نهار كامل، نهار كامل وهي في الثلاجه، ومن بعد غادي نشوفوا الشكل النهائي من بعد ما يدوز 24 ساعه. من بعد ما خلينا تشيز كيك ليله كامله في الثلاجه، ها هي الريزلطان ديالتو كيف كتجي. ها هي النتيجه ديالو، شتي كتجي زوين بزاف بزاف. غادي يعجبكم انا متاكده، لان شي حاجه اصلا نتوما مصوبينها في الدار يعني على ايديكم وعارفين اشنو مصاوبين. شي حاجه زوينه داكشي اللي كاين عندنا في الدار ديما بيان سور موجود مع الدراري. الخوخ هذا هو موسم الخوخ، يعني شي حاجه كاينه عندنا في الدار. كنتمنى انكم تجربوها
وانكم تعطيونا الاراء ديالكم اللي غادي نجربوها، وإلا ما جربتوهاش تعطيونا الاراء ديالكم في الفيديوهات ديالنا اللي من قبل. اي حاجه ما عجباتكمش واي حاجه عجباتكم واي حاجه انكم تمناو تشوفوها في هذه القناه تقولوها لينا على الراس والعين، كلشي نديروه ليكم. وكنتمنى انكم تفعلوا الجرس وديروا لي كومونتير وجيم وبارطاجيو القناه باش يوصلكم ديما الجديد، يوصل للناس كاملين الجديد. وشكرا.